نفس هذا يقال بالنسبة للحضارة الغربية بالمعنى العام. الحضارة الغربية في هذه الأيام اللي نلاحظها ونشاهدها تحمل بوادر الهدم للبشرية، وربما في بعض سياساتها ومناهجها أن يعبر عنها بحضارة مجرمة أقرب منها إلى الحضارة الحديثة. الشواهد على هذه الحقيقة كثيرة. صحيح هناك تطور تقني وتطور علمي من الناحية المادية المظهرية، قدمت هذه الحضارة الحديثة الشيء الكثير، ولكن من الناحية الروحية شنو هي؟ خاوية فارغة. ويخدعون البشرية بأشياء هي في حقيقتها ضد البشرية، يقننونها ويدعمونها ويرصدون لها المال ويدعمونها بالقضاء. تلاحظون مثلا في مثل هذه الأيام يروج كثيرا لمسألة الشذوذ الجنسي، ويراد له أن يكون هذا فرد ثقافة متداولة بين الناس وفرد أمر معهود ومألوف بين الناس. لماذا؟ إذا شخص يسأل لماذا هذا الإصرار على هذا الموضوع؟ لماذا هذا الإعلام ينفخ في هذه القضية؟ ولماذا الاقتصاد يقوم عليها؟ ولماذا هذا الجبر لهذا الموضوع؟ إكراه أكل البشرية على تقبل هذه الحقيقة، هذه القضية مو الحقيقة. حينما يعرضها المحلل إلى التحليل، شوف شنو هي الداعي من وراء هذا الشيء. ليس له إلا أحد داعيين يرجعان إلى جوهر واحد. الأول هو تحطيم البشرية وتقليل البشر في هذه الأرض، تقليل البشر. فد مدة ببعض الأوبئة قللوا نسبة، وبمثل هذا يقللون نسبة أخرى. لأن إذا صار شذوذ في الجنس يعني إنجاب بعد ماكو، ولادات بعد ماكو. إذن البشرية وين رايحة؟ رايحة إلى القلة. الأمر الثاني يخلون الإنسان وحيد، كل واحد وحده، ماكو أسرة، ماكو عشيرة، ماكو شيء يلزم الإنسان، وحده. كل إنسان وحيد يعيش ويموت وحيد. هذا هو الذي تريده الرأسمالية الحديثة والحضارة الحديثة من وراء هذه الأمور. زين، احنا نلاحظ في القوانين الدولية اكو شيء يسموه جرائم ضد الإنسانية، والشخص الذي يرتكب هذه الجريمة ضد الإنسانية غالبا يكون قائد عسكري قتل الأبرياء في الحروب، في حرب مثلا، ارتكب جرائم ضد الإنسانية، والمحصلة شنو؟ يقدموه للمحاكمة ويعاقبوه. مو هالشكل بالقانون موجود. هسه قطع النظر عن تطبيقه يكون بعدالة أو بغير عدالة، بس هذا هو القانون اللي العالم هم ماشي عليه. هؤلاء الذين يشرعنون للشذوذ الجنسي جريمتهم إذا لا تكون أكثر وأكبر من الجرائم ضد الإنسانية فهي ليست بأقل. جرائم من الناحية التحليلية القانونية إذا ننظر إليها هي جريمة ضد الإنسانية. لماذا ضد الإنسانية؟ لأن الإنسان من حقه أن يولد، من حقه أن يعيش، من حقه أن يستمتع بالحياة.
هؤلاء شو يسوون؟ يخلون المانع من وجوده. أليس هذا قتل؟ قتل هذا أو ليس بقتل؟ قتل له بعدان، تارة هو حي ويقتل، وتارة لا، هو يمكن أن يكون حي فيمنع من حياته، ما يسمح له بالحياة. هذا مو قتل؟ الله عز وجل يقول ولا تقتلوا أولادكم. الأب إذا صار عنده جنين في رحم أمه ولو يوم انعقدت النطفة لا يجوز إسقاطه بعد ذلك، ولو أسقطه فعل حراما وعليه الدية، وهو نطفة صغيرة. فكيف بإعلام وماكنة كبيرة من المقننين ومن الاقتصاديين يدعمون فرد مشروع يحول دون ولادة الإنسانية واستمرار الإنسانية؟ ذاك قتل في الحروب وهذا قتل في الحروب في غير الحروب. ما الفرق بينهما قانونا وحقوقا؟ فرق ماكو. خب هذا من الذي يقف وراءه؟ هي هاي الحضارة الغربية اللي يدعى أنها حضارة إنسانية. هي في حقيقتها حينما تحلل السياسات المجعولة في هذه الحضارة من الناحية المعنوية تشوفها حضارة مجرمة وليست بإنسانية.